اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. امين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. امين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. امين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. امين. امين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير الكي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله وسلم على محمد يا رب العالمين.